السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده، وتبارك الله عليكم والله يحفظكم كاملين. كما كتشوفوا خوتي، قلتو شاركين معنا السفه ديال البانين اللي هو ديال الكسكسو، هذا ديال السفه ديال الكسكسو الرقاق. ها نتوما شوفوا، راهي حتى لاخر لحظة خوتي. دابا راه غادي نصايبها. في الاول ما صورتش، حتى هي ثلاثة تفويرات بحال الكسكسو. هنايا عندي الزبيب، عندي هنا السكر glacé، هنا اللوز. ها نتوما انا دايرة شوية pistache باش ندريسيها. ايوا كما كتشوفوا، ضروري من داكشي اللي كيطلبوا مني الناس راه كنديروا ليهم. وهنايا خوتي درت الزبدة وشوية السكر، غير شويه، راه كاين ما دابا هنايا في السكر حلو، ما كنكثرش السكر، و sachet ديال الباني وشوية ديال النكهة ديال الزهر. ديك ال sachet غير شويه، ماشي بزاف، ما تكونش مجهده بزاف، غير شويه. انا دايرة غير واحد الحطه، عندي اليوم ثلاثة دجاجات وطبسيل ديال السفه، هادشي اللي كاين اخوتي. ايوا نتمنى يعجبكم. انا غنشارك معكم اي حاجة وغندوزو للدجاج نوريكم. يلا ها انتم اخوتي، كما كتشوفوا كندير غير النص ماشي كاملة. ها انتم هذا دايرة فيه اللوز بقشورو خوتي، هذا دايرة اللوز بقشورو باش كيجي بنين ولا محمر في الفران كيجي مقرمش. ها انتم قربي شو دايرة كله لوز هنايا. تمشي بحال هكا على هذا الشكل هذا باش يتقاد، يجي نقلبوا المول يجي واد. غادي نديرو فيه السيبوره، بقاو معايا تنسالي. هانتوما اخوتي كما كتشوفوا ضروري دير، ماشي تبركوا بزاف عليه، شوية يكون قاد وصافي. بركتو بزاف تقلبوا ثاني كيتفرق. هاكا نمشي بحال ما كندير الجنيبات هادو الخاوي. ايوا هادشي اللي كاين. كما كتشوفوا خوتي دابا درت تغميره في الكاميله، ضروري غندير ليها السلوفان باش ما تخواش. عندي هنا غير حطه واحدة فيها ثلاثة دجاجات والسفه. ايوا اش غنقول لكم، كنزرب مع جا والناس بغا يديو الغدا ديالهم، كنزرب زرب زرب. دابا كنديرو مزيان باش يمشي سخون، عاد نبدا غندير ليه السلوفان. اي بابي الومنيوم اكرام. عطيني بيه بزاف. ندير ليه السلوفان. ضروري تمونطا مزيان باش يبقى سخون. نجمعو كلشي هنايا في الساق، غنجيب الساق ونديرو هنا. باش ارجع اكرام. ايوا من بعد ما وصلنا للدار كنسخن هنا في التغميره. وضروري التغميره كتبرد شوية، ماشي كتبقى سخونه. وانا دابا كدير كنحط لهم في الماكله. صراحة جات واحد التغميره غزاله. ايوا نتوما كما كتشوفوا ثلاثة دجاجات تبارك الله كبارات، مزيناتهم جا محمرين مجمرين. شخلات خالتي حتى محمرين مجمرين. ايوا بصحتهم وراحتهم. ضروري الانسان اللي بغى يدير حاجة زوينة تحمر الوجه. هانتوما كتشوفوا تبارك الله الدجاج قداش، عرفتي واش الدجاجة مزيناتهم. انا اللي دخلت اليوم، علاش لا كاينه غير واحد الطابله، قلت لهم انا ندخل لكم، وخا مساكن ما بغاوش، قلت لهم معليش ندخل لكم حتى لعندكم. يوم من بعد ما كلاو الدجاج جيت ندريسي السفه على هاد الشكل. صراحة جات غزاله. هذاك درت انا شوية pistache، راكم عارفين. ايوا ضروري الانسان اللي طالبك على شي حاجة تيقول لك تصايبي لينا ديك الحاجة، غتصايبي لي ديك الحاجة اللي بغا هو. ما غاديش، ما يمكنش تقولي لي لا ندير لك هادي ولا هادي. وهلا يحاشم اخوتي. درت انا الزبيب ودرت السكر glacé هنا في الوسط، ومن الجناب درت اللوز. هانتوما تبارك الله جات كتشهي، عجبات بصراحة. دعاو معايا، بغا غير الدعوات. قلت لهم راه نقاد لكم السمحة، حطيت ال dessert، قلت لهم راه انا نقاد لكم ال dessert. صراحة الناس دراوش اللي عمرها دار، والله الناس دراوش. سبحان الله العظيم، الحمد لله كتجي عند الناس زوينين، هذيك من فضل الله، ربي ما كيخيبكش. الانسان كما تيكون زوين راه كيتلاقى مع الناس زوينين، واللي خايب راه خايب على راسو. كل واحد اخوتي خلصوا الله. ومن بعد انا قديت لكم ال dessert، حطيته، قلت لهم بصحتهم وراحتهم، واخا مساكن هاد الناس اللي عمرها دار والله.